السلام عليكم حبيباتي. اليوم جبت لكم الصامصة اللي تكون حاضرة في السهرة الرمضانية. بسم الله والصلاة على رسول الله. نبداو الوصفة معاكم. عندي 3 كيلات تاع كاوكاو، ما يكونش مرحي en poudre، يكون متوسط، مع كيلة ناقصة ماشي معمر كما راكم تشوفوا تاع سكر. عندي عطر الجوز. نخلط المكونات مع بعض كما راكم تشوفوا. نجيبوا المزهر تاعي، نبدو نضيفو غير بشوية، تجي العقدة تاعه كيما العقدة تاع البقلاوه، ما نشمخوهاش بزاف كما راكم تلاحظوا معايا. نبدو نلمو فيها بالاصابع. نجيب الديول تاعي، كنت عملت الفرينة مع الماء كغراء باش نلصق الحبات تاوعي. نبدا نخدم فيهم كما راكم تلاحظوا معايا. نضع الحشو ونبدا نطوي حتى لين نتحصل على هذا المثلث كما راكم تشوفوا. نزيدوا الحبة الثانية، نبدو نلفوا فيها كما راكم تلاحظوا. وها هما الحبات كاملين، نبدو نقلو فيهم على نار هادية حتى لي يتحمروا، ومن بعد نحطوهم في العسل وهما سخونين والعسل بارد. وها هي الصامصه بعد ما عسلناها. ننصحكم باش تجربوها، وما تنساوش تشاركونا في القناة، واللي عجبكم الفيديو عملوا جام. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.